أن تدخلني ربي الجنة لا صلاة أن تدخلني ربي الجنة لا صلاة نحن الطلبة للقرآن معنا أستاذ الفرقان نحن الطلبة للقرآن معنا أستاذ الفرقان نعلم محمد في قلبي الله ربي ومحمد في قلبي أتى نسأل أعلى الرضوان نتعوذ بك كبيرا نسأل أعلى الرضوان نتعوذ بك كبيرا فارحم وتقبل منا جنة